أهلا بيكم في حلقة جديدة من حكاوينا. قالوا زمان اتقي شر من أحسنت إليه، بس نسوا يقولوا لنا نعمل إيه لما الطعنة تيجي من اللي نايم وواكل وشارب معانا، من حد فتحنا له بيتنا واعتبرناه من أهلنا وأمناه على عمرنا كله، وهو للأسف في ظهرنا بيحفر قبرنا بإيديه. النهاردة في حكاوينا هحكي لكم حكاية بنت كل ذنبها إن قلبها كان أنضف من إنه يشك. بنت كانت فاكرة إنها كسبت أخت مش صاحبة، لكنها اكتشفت متأخر إن مش كل اللي بنقول عليهم أهل يستاهلوا اللقب ده. حكايتنا بدأت بين 2 صحاب، مش 10 يوم ولا سنة، دي 10 عمر بحالها. كانوا مع بعض في الضحكة قبل الدمعة، في السند قبل العشم. لما بطلتنا اتجوزت صاحبتها كانت ايدها بايديها، سكنوا جنب بعض وكانوا بيت واحد وعيلة واحدة. بطلتنا كانت شايفاها ظهرها اللي عمره ما يميل. لكن الغيرة هو من الغيرة لما تسكن قلب بتحول الأخت العدو والعشرة لسكينة تلمة. بدأت الوشوش تتغير وكلام بيتقال من ورا الظهر وحكايات بتتفصل على مقاس الخراب، وكلمة من هنا على كلمة من هنا، لحد ما الشك بقى عايش معاهم في البيت. بطلتنا حست إن في نار بتقيد، بس عمرها ما تخيلت إن النار دي هتيجي من إيد اللي كانت بتطفيها معاها. الصدمة ما كانتش في إن في كلام بيتنقل غلط، الصدمة إن صاحبتها ما كانتش عايزة توقع بينها وبين جوزها وبس، لأ، دي كانت عايزة تاخد مكانها، تخطف حياة. كانت هي نفسها شاهدة على بناها. طوبة طوبة. ساعتها الوجع ما كانش من راجل، الوجع كان من صاحبة عمر، لأن غدر الصحاب مش كسرة، ده كسر ما بيتلحمش أبدا. وفي عز ما كانت موجوعة الدنيا حطت في إيدها سلاح، سر واحد بس لو طلع للنور كان كفيل يمحي صاحبتها من على وش الدنيا. كان قدامها طريق سهل، فضيحة وأذى ورد الألم ب10، لكنها وقفت ثانية مع نفسها وقالت القليل هيفضل قليل، وأنا أصلي مش هيسمح لي أنزل للمستوى ده، نظافتي مش ضعف. فسكتت وسابت حقها عند اللي ما بيغفلش ولا بينام. وعدت الأيام والقناع وقع لوحده. الناس عرفت مين النضيف ومين اللي كان لابس توب مش توبه. لكن الدنيا دوارة، وفي يوم الصحبة دي اتكعبلت في مصيبة ملهاش حل، مصيبة ما كانش يخرجها منها غير شخص واحد بس، بطلتنا. وهنا الحيرة كلها بقى. ناس تقولك اللي باعك مرة يبيعك 1000 مرة، اقفلي الباب ده. وناس تانية تقولك اعملي بأصلك وسيبي الباقي على ربنا. ودلوقتي السؤال ليكم، لو انت مكانها والدنيا حطتك قدام اللي غدر بيك وهو غرقان، هترفعها عشان أصلك ولا تسيبها تغرق عشان حقك؟ النضيف يساعد حتى لو قدامه اللي ما يستاهلش، ولا قفل الباب هو الحل؟ مستنية أعرف رأيكم في التعليقات، وأشوفكم في حكاية جديدة من حكاوينا. الحلقة دي قصة حقيقية، ومستنيين رأيكم في الكومنتات.